الألوان بالألماني die Farben die Farben. أما لو لون واحد هتبقى die Farbe die Farbe. إيه هي الألوان؟ weiß schwarz grün blau braun orange beige gold silber rosa grau gelb lila pink braun. أما لو عايزين نقول ألوان يعني اللون الواحد ده فيه ألوان كتير هنقول عليه bunt bunt. أما لو عايزين نقول ده مش ملون هنقول عليه إيه؟ هنقول عليه farblos farblos. ساعات بنقول اللون ده فاتح واللون ده غامق. طيب فاتح يعني إيه؟ هل. طب لو غامق dunkel dunkel. طب لو عايزين نسأل عن الألوان هنقول إيه؟ welche Farbe hat das Buch welche Farbe hat das Buch. ده لو بنسأل عن مفرد كتاب واحد بس الإجابة عليها هتبقى إيه؟ Das Buch ist schwarz das Buch ist schwarz. أما لو عايزين نسأل عن مجموعة كتب هنقول إيه؟ welche Farbe haben die Bücher. استبدلناها وحطينا الارتيكل دي للجمع مع Bücher عشان كتب. طب الإجابة هتكون عليها ازاي في الجمع؟ هنقول die Bücher sind schwarz die Bücher sind schwarz. استخدمنا sind مع الجمع. وبكده نكون خلصنا درس النهاردة. أشوفكم في درس جديد.